شباب، بالنسبة من تشتري السيارة لازم هاي الاوراق بيت certificat d'immatriculation، يعني هاي سنوية مال ارقام. بدون ذني ما تقدر تروح تفوت contrôle technique وما تقدر تمشي بالسياره. وهاي ال certificat شوفها، هي مثل السنويه، مثل هاي كل المعلومات بيها مال السياره. هاي السيارات المستعملة شباب، لازم يعطيك هاي، لازم يعطيك هي هاي شوف، وينطيك هاي، تجي قطعتين. هاي السنوية قطعتين تجي، انا حاط واحدة بالبيت واحدة هنا يخاف تضيع، قطعتين. ويجي ويا واذا ما يجي ويا contrôle technique والورقة الحمراء، تروح ترقم، تروح تسوي تامين وترقم، ثاني يوم يجيك الرقم للبيت. وهاي.